قواك الله. يقوي حيلك. انت شنو صاير لي شيخ؟ شنو يعني مو عاجبك الشيخ؟ طبعا ما عاجبني. الشيخ ترى يصير سيد يعالج. لا، مو هذا قصدي. يعني هو الشيخ غير يحافظ على نفسه. هو انا اختي خط احمر. من جاب طار اختك؟ يعني نفسك انت. يعني انا مو قبل شوي دافعت له؟ لا، مو الدفاع، هي مو كل شيء ترى بالدفاع. تصلي انت؟ ايه. تصوم؟ تزكي؟ تزكي. تتعلمها. بس انا ما اصوم. اي، مو بعد رمضان ما جاي، هسه يجي رمضان وتصوم. ولا اصوم. ما يصير، لا ما يصير شيخ، انت ما تصير شيخ. يصير؟ الشيخ الاصلي يصلي ويصوم ويزكي. يزكي هسه خلصتنا بالتزكي، شنو يزكي؟ هسه.